شكون يا ما نعرفش كيفاش نسميك يا عبد المجيد؟ والله jeunesse algérienne، الشباب الجزائري اللي ما يعرفش التاريخ، خاطر حنا ما عطاوناش التاريخ الصحيح في الجزائر. خاطر في les commentaires في هذيك الفيديو الاولى جاوني بزاف les commentaires يهضروا غير على 63 63. دوك نعطيك التحليل صحيح وما تزيدش تسقسي من فوق هذا الشيء. 63، نحكي لكم l'affaire de 63. قال لك المغرب دخل على l'Algérie en 63. 63، شكون اللي كان يحكم في الجزائر؟ كان يحكم le clan de وجده. Le clan de وجده وين كان مستقر؟ في زوج ولايات في المغرب، وجده والناظور. L'organisation تاع les services secrets algériens organisée في الناظور، وين كانوا يقتلوا في عباد الله، وين كانوا يقتلوا الجزائريين، الجزائريين اللي كانوا يقتلوا في الجزائريين بالقيادة نتاع بوصوف قبل الاستقلال. استقلت الجزائر. نجيب لكم غير مثال، عبان رمضان وين مقتول؟ في الناظور. شكون اللي قتلو؟ العصابة تاع الجزائر هي اللي قتلاته في الناظور. استقلينا، جات العصابة نتاع اللي كانت في وجدة هي اللي حكمت الحكم. L'obstacle اللي صابتو العصابة la wilaya trois. التاريخ الصحيح elle a opposé لهادوك الناس، قالوا لهم لا، ما تدوش نتوما الحكم. هم كاع الشعب الجزائري كاع شارك في الثورة. Faut qu'on fasse نديرو انتخابات، référendum، الناس كاع الناس تشارك، كاع الناس ترشح. كيفاش تجي نتايا كنت في وجده و c'est des années وفي الناظور بيخو دروك تجي؟ Non, c'est pas جينات شوية هذيك العصابة اللي كان بالقيادة نتاعهم بومدين الله يغفر له. Les services secrets algériens هذاك الوقت كان عندهم علاقة ب les services secrets marocains هذاك الوقت. Ils ont comploté هذيك l'affaire تاع 63. علاش؟ Parce que la wilaya 3 كانت في الجبل ما هبطتش. صنعوا لهم هذاك السيناريو باللي او المغرب بغى يدخل علينا، دروك la wilaya 3 واش تدير؟ هبطت. هذيك هي الغلطة، كي هبطت حطت السلاح، كي حطت السلاح اللي تسجن تسجن واللي تقتل تقتل. كاين اللي من بعد عاود هربوا كيما بوضياف، كيما ايت احمد، كيما هذوك من بعد دخلوا للسجن وكان كاينه une complicité كيفاش هربوهم الناس. هذه هي قصة 63. العصابة استولت على الحكم وقعدنا فيها عصابات مدها العصابة حتى لهذا الوقت. هذه هي يا الشبيبة الجزائرية باش تعرفوا علاش 63. 63 c'est un complot. من بعد les services secrets marocains خرجوا هذه الدعاية هذه نهار اللي كي ما تفاهموش مع نتاوعنا. علاش بومدين كي تنادي يقول لك خانونا خانونا، دايما يعيط بهذه بومدين، parce que كشفوك اللعبة اللي لعبتها معاهم على استولاء الحكم. هادو هما الشبيبة تاع الجزائر، وبغاو يزرعوا فينا بهذيك، زرعوا في الشعب الجزائري حقد الشعب المغربي. وحنا قلنا باللي الشعب المغربي والشعب الجزائري شعب واحد. لو كان جيتو نتوما شوية هاد نولوا للتاريخ شوية، المغاربة شاركوا حتى في الحرب تاع 7 سنين، المغاربة شاركوا معانا، وكاين des Marocains qui sont tombés في le champ d'honneur. على la cause algérienne. Est-ce que درتو لهم une stèle? دروك هما ينجمو يدوموندو. لا ودي، حنا المغاربة متنا عليكم في الحرب معاكم 7 سنين، متنا معاكم، هيا une reconnaissance للاهل نتاعهم، au moins ديروا لهم une stèle. Voilà les Marocains tombés dans le champ d'honneur à la cause de la guerre d'Algérie de telle date à telle date. Combien de martyrs. جيتو جبتو لنا تاريخ جديد، راكم تشوهوا في l'histoire. انا نقولوا باللي الشعب الجزائري والشعب المغربي شعب واحد ويبقى واحد. شتا راكم تكومبلوطو نتوما، هذاك c'est votre affaire. بصح كاينه حاجة وحده، vous semez pas la haine ما بين الناس. على الفيزا يدوموندي سمح. يا ودي vous êtes loin، vous êtes loin، راكم بعاد وديتو معاكم هذا الجيل هذا، هذا الجيل هذا اللي مسكين ما parce que علاش انا ما نلوموش هذا الجيل؟ Parce que ما كاش في l'histoire، ما كاش في التاريخ، ما كاش في التاريخ. Une question برك، لو كان جات c'est vrai هذا le Maroc nous a trahis حنا ودخل علينا en 63، بوضياف s'exile au Maroc. احنا نعرفو خير من بوضياف، سما نتوما تعرفو خير من بوضياف. بوضياف من اللي فجروا الثوره، كيفاش يروح عند l'ennemi نتاعو ي s'exile là-bas؟ C'est pas logique. ماركاو كريم بالقاسم راح le Maroc قبل ما يروح لالمان. Mais نتوما دايخين. Arrêtez de semer la haine et réfléchissez bien deux fois le problème marocain. Le Maroc, l'Algérie, la Tunisie, c'est un seul pays ou un seul peuple. بغيتو ولا كرهتو، حتى اذا نتوما ما قبلتوش، يجي جيل، تجي une génération اللي فلا ربما بالك دير نكوه واحده. شنقول لكم خوتي؟ هذا واش جيت ن expliquer لكم اليوم. ما تطيحوش في العنصرية وفي الفتنه.